السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ صحة لاباس؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير وتكونوا في احسن الاحوال يا ربي، امين. اليوم ان شاء الله غنقدم لكم هاد les pâtes هادي اللي كتجي فنه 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 فنه. ما غاديش نصايبها معكم انا البنات، انا راه فيما كان شي حد في العائلة كيصرع شي حاجة كنقول ليه والو غادي تصورها ليا. المهم كنقول لهم شكرا بزاف، صراحة ما كيردوهاش ليا فوجي. كما قلت لكم هاد الطبق انا ما غاديش نصور لكم انا، ولكن البنات راه كيجي خطير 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 خطير. les pâtes ب sauce tomate البنات فنه فنه فنه. المهم هنا البنات راه بنت خالتي هي اللي كتصور، هذه في دارها راه ماشي عندنا. شوفوا هنايا راها دارت الكفتة هذه البنات متبله مساليه، ولكن هي كتزيدها هنايا بصله كيف ما كتشوفوا كتحك البصله. المهم البنات هاد les pâtes ب sauce tomate كتجي فنه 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 فنه. هنا زادت شوية ديال الملحة، واخا déjà الكفتة متبله. هذه البنات الكفتة ديال البقري، وقالت لي نقول لكم الا بغيتو ديروا الكفتة ديال la dinde زيدوها راس الحانوت، كتجي قالت لي زوينة بزاف. صراحة انا عمري ما جربتها، mais هي هادشي اللي قالت. ولكن هنا هي استعملت الكفتة ديال البقري ودارت فيها شوية ديال المعدنوس وحكت فيها واحد البصيله صغيرة وشوية ديال الملحة وشوية ديال الكمون. المهم العطريه ديال الكفتة اللي كنعرفو كاملين، وصافي غادي تخلطها مزيان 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 باش هكا الكفتة كتجي منكهه وكتجي حتى هي يعني متبله. ما حتى انا من النوع اللي كتعجبني الكفتة تكون متبله الصراحة. انا كتعجبني ندير فيها الثومه، ولكن راكم عارفين في les pâtes انا صراحة ما كنفضلش تكون فيها الثومه، فحتى هي بانت لي هنا ما دارتهاش. ولكن يعني لما كنتش غادي نديرها في les pâtes ضروري ما ندير ليها الثومه انا بعدا، حيت البنات ما كنحملش انا المذاق ديال اللحم غير هكاك jamais. المهم هنايا بالنسبة la sauce غتاخذوا المطيشه على حسب القياس اللي نتوما دايرين. فراه غادي ديروا مطيشه، هنا حكيت مطيشه مزيان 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 مزيان، وهنايا غادي دير ليها الثومه باش هكا تجي la sauce متبله وتجي la sauce واعرة البنات. وانا راه كليتها عندها راه كتجي فنه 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 فنه، بحال تقولوا واخدينها من المطاعم. والله الا خاصها غير شي جليسه وموني باش تكومونديها تقولي البنات في المطعم، كتجي زوينة بزاف بزاف بزاف. فتبارك الله راه كلشي كيعرف يدير les pâtes، غير انا كتعجبني طريقتها وملي كنمشي عندها كتعجبني كيفاش كديرها. فداكشي علاش قلت ليها والو غادي تصوريها ليا من تكوني غادي ديريها صوريها ليا وصيفطي ليا la vidéo. المهم البنات انا راه كل واحد كنقول له صور ليا، عائلتي كلها كلشي كنقول ليه صور ليا صور ليا، اللي كيدير شي حاجة مزيانه صورها ليا، ما سوقيش انايا غادي نلوحها في القناة. صافي هنا البنات دارت مطيشه وضافت عليها الثومه وكتردها كتشحر بلا ما ديروا لا زيت لا والو، حتى كتشحر شوية عاد كدير هي الزيت. قالت لي هي كتحس بان مطيشه يعني ملي كدير لها زيت بحال كتقلى، ف donc هي كتبغيها تشحر عاد كدير لها الزيت. هنايا فين غادي طيب les pâtes دارت دريس ديال الثومه مع وريقه ديال سيدنا موسى هكا باش les pâtes تجي منكهه، يعني حتى الا كليتي les pâtes بوحدها تجيك منكهه ماشي ما فيها حتى شي نكهة. ضافت شوية ديال الزيت وبطبيعة الحال غادي تضيف شوية ديال الملحة. المهم راه كلشي عارف كيفاش كيسلق les pâtes. الاضافة اضافت هي الثومه. انا بالنسبة لي انا كنت كنسلقها غير بالورقة ديال سيدنا موسى وهذا ما كنديرش الصراحة الثومه، mais هي كتضيف الثومه هذه حتى انا زدتها ليا انا غنبقى نديرها. وصافي دارت هذا النوع هذا ديال les pâtes، كيبقى لكم نتوما الاختيار ديروا اي نوع بغيتو. وصافي وغادي نخليوها طيب. وهنايا غادي نرجعوا للمطيشه. شفتوا البنات ملي كيكونش فيها الزيت كيفاش كدار. المهم هنا راه زدت حك ديال حك مطيشه ديال الحك، يعني زادت واحد المعلقة صغيرة على هذيك المطيشه اللي كانت حكه من قبل، وعاد غادي تضيف شوية ديال الزيت وصافي وغادي تخلط كلشي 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 مزيان باش ينسجموا مع بعضياتهم ويطيبوا مزيان. المهم هانتوما راه كلشي واضح قدامكم. عرفتوا البنات انا راه كيفقسوني من ما كيبغيوش يهضروا ليا في live vidéo، كتجيني صعيبة هكا نمونطي شي حاجة وانا ما دايرهاش ناري، كنقول لهم غير هضروا نتوما وانا حط la vidéo، كيقول لك لا والو. المهم هاد بنت خالتي بنت كتصرع الطياب، الا بغيتوها دير حتى هي قناة كتبوها ليها في les commentaires لتحت، قول لها حلي لنا قناة. راه ما عندهاش غير هاد الشهيوات، عندها بزاف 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 ديال الشهيوات، ماشي غير هادي اللي زعما، ولكن طيابها فن والله الا فن. هنايا البنات دارت هذا شوية ديال البزار، شوية ديال الكمون، شوية ديال الملحة. المهم راكم عارفين العطريه، اللي كيبغي يزيد كنور يزيدو حتى هو راه كيجي زوين، اللي ما كيبغيش فما يضيفوش. اللي عنده دوك التوابل ديال العطريه يضيفهم حتى هما كيجيو واعرين، surtout داك اللي كيكون فيهم الزعتر، وهذا انا كيحمقني بزاف. وزادت شوية ديال التحميره صافي، وغادي تميلونجي كلشي مزيان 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 مزيان. راه كلشي واضح قدامكم. ودابا عاد ضافت المعدنوس، كنخليوه هو التالي باش ما كيتحرقش لينا. المهم البنات راه كتجي زوينة. هنا زدت شوية السكر سنيده باش هكا تهرس من هذيك الحموضة ديال المطيشه، sinon تقدروا تضيفوا العسل، يا اما السكر يا اما العسل. المهم هي كتضيف السكر. وهنا خدات شوية ديال الزعتر وغادي هكا تحكو ما بين يدياتها وغادي تضيفو. فراكم عارفين les pâtes الا ما كانش الزعتر والفرماج، انا البنات راه ما عنديش هذيك les pâtes، ضروري من الزعتر والفرماج، ضروري ضروري، ما كاينش نقاش. صافي هنا ضافت شوية ديال زيت العود هكا كيعطيها حتى هو واحد النسمه اللي هي زوينة. المهم كنتمنى البنات هادشي اللي كنحط معكم تكونوا كتجربوه وتخليو لي les commentaires ديالكم وتفاعلوا صحاباتي في القناة. وصحاباتي تفاعلوا شوية، تفاعلوا وتفاعلوا ناري. وصحاباتي ديروا لي j'aime، وما بقيتو كديروا لا j'aime لا تبارطاجيو، وبارطاجيو مع صحاباتكم مع خواتاتكم. واش اختي حنا ما غاديش نزيدوا القدام نبقاو غير اللور. المهم البنات تفاعلوا الله يهديكم، راه كنحط لكم بزاف ديال الحويجات، قناة متنوعة. انا وليت كنرغب الناس كاع يصوروا ليا ونحط لكم، وانتم صاحبتي ما تفاعلوا، واه يا ناري. المهم هنا البنات خدات ديك الكفيته وكركباتها وضافتها حتى هي في la sauce، كيبقى القياس نتوما شحال ما بغيتو. وصافي كتحرك بحال هكا وتخليهم هذوك الكفيتات شوية يطيبوا ويدخلهم الطياب. المهم كنتمنى ان هادشي يعجبكم، وكنتمنى انكم كيف ما قلت لكم تفاعلوا معايا. على الاقل البنات خليو ليا غير ال j'aime، اللي تفرج يخلي ليا j'aime باش هكا الفيديو كيزيد كيطلع وكيشوفوهم ناس اخرين، يعني واخا ما يكونوش مشاركين معنا في القناة ولا، المهم كيطلع ليهم la vidéo، اليوتيوب كيقترحوا عليهم. فكنتمنى انكم ما تردوهاش ليا في وجهي يا حبوباتي، وتفاعلوا معايا. والله الا كنفرح من كيطلع شي فيديو ولا كتفرجوا في شي فيديو كيعجبكم، اقسم بالله الا كنفرح من القلب ديالي ما تصوروش، يعني هذيك الفرحة اللي كتدخلوا ليا القلب كيفاش دايرة، واحد الفرحة راه ما كتصورش ما كتصورش ما كتصورش. يعني كتدخل الفرحة لشي انسان وانت ما كتعرفوش، وهذا راه عنده واحد الاجر كبير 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 كبير، فما تردوهاش ليا في وجهي. صافي هنايا les pâtes من بعد ما طابو راهم صفاتهم، وهنايا كتضيف عليهم هذيك la sauce وغادي تميلونجي كلشي مزيان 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 حتى يتخلط لينا هذاك الشيء. وها نتوما كتشوفوا معايا الحبان ديالي. المهم كنتمنى انكم تجربوها، والبنات اللي كيدير لها شي طريقه اخرى اولا كيصايب بشي طريقه اخرى يبارطاجيها معايا، تقدروا تبارطاجيو معايا هنايا، تكتبوها ليا يعني كتبه، او تبارطاجيو معايا في انستغرام. راه حتى هو كنحط فيه يعني هكا الا بغيتو شي حاجة راه كنحطها فيه. المهم هانتوما الشكل ديالها كيفاش جا، زدتو شوية ديال الفرماج احمر من الفوق، جات فنه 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 فنه. انا ضايقاها عندها، ولا ما كانتش زوينة ما غاديش نرغبها ونقول لها صوريها ليا وباش نحطها عندي في القناة، الا وانا ضايقاها وعجباني عندها. فكنتمنى حبوباتي انكم تجربوها، وبسلامه عليكم.